juste il commente le mot bienvenue. Bienvenue كما تشوفوها في l'écran. تكتبوا le mot bienvenue في les commentaires نتاع اللايف فيسبوك هذايا. تجيكم un message فيه deux liens pour deux dossiers descriptifs. فيه tous les détails avec tous les questionnements avec tous les réponses نتاع البروسيدور de A jusqu'à Z. معناها اللي ينجم يتبع ويحب يعمل procédure toute seule sans l'aide ou l'assistance d'un consultant ou un avocat à l'immigration. ينجم يعملها toute seule. يتبع les étapes هذوك. Ils ont été extraits من le site officiel نتاع l'immigration. Donc تبعوا les étapes. اقراو les dossiers هذوك وربي يعينكم. بالنسبة les personnes qui veulent opter pour un service d'un professionnel pour les aider à monter leur dossier et pour minimiser les risques d'avoir un refus. Donc ثم les liens نتاع les agences نتاعنا معاهم normalement un code promo. بالنسبة اللي يحبوا يعملوا ouverture de dossier عنا 20%. بالنسبة للعباد اللي يحبوا يعملوا ouverture de dossier, une consultation initiale, يكتبوا le mot coupon. تجيهم un coupon râpé. Ils n'ont que le présenter à leur conseillère lors du premier rendez-vous. Ils bénéficieront d'un rabais de 20% sur les rapports préliminaires. هذه مقدمة إن شاء الله تساعد اللي معناها تحط اللي طالبين موضوع الهجرة هذه في الأطر نتاعهم ويعطي افونتاج فينانسي سورتو pour ceux qui veulent débuter avec notre agence. مرحبا بكم الناس الكل وإن شاء الله نبداو في البريزونطاسيون. به أكثر حاجة نجموا نلاحظوها الجمعة هذه هي اللي الحاجة معناها سو كي ما اتيغي لاتونسيون واللي هي باهية معناها ان سيغتان نيفو. شنو هي الاكستراكسيون اللي جرات نهار الاربعاء اللي فات؟ جات اكستراكسيون نهار الاربعاء اللي فات اللي هو لو 18 نوفمبر. بمقتضاها لونتري اكسبريس فيدرال عيطوا ال 5000 دوموند. 5000 مترشح عيطوا لهم اكستراكسيون ديريكت من الباسان اونتري اكسبريس. معناها 5000 فوتور ريزيدون بيرمانون دون 6 موا. هذه اكثر اكستراكسيون جات من اللي تخلقت لونتري اكسبريس في 2015 جوسكا دات. اكثر مره يهزوا 5000 والسكور ديكستراكسيون وصل ل 472 اللي هو ابوردابل بالنسبه لبلوزيور كانديدا qui maîtrisent bien une langue particulière, une langue soit l'anglais soit le français à un niveau avancé intermédiaire اللي هو ال NCLC 9. ال NCLC 9 هو الانترميديير هو نقولوا احنا السي 1 انترميديير خاطر السي 1 فيه ال NCLC 8 يبدا من 500 ل 533 وعنده ال NCLC 9 يبدا من 534 ل 566 وال NCLC 10 يبدا من 567 لل 600. هذايا حسب التست d'évaluation de français TEF Canada. Donc pour ceux qui ont des résultats dans ce sens في الفرنسي voilà un niveau de 7 في l'anglais و 6 في الcompréhension orale معناها listening. Donc هذوما عندهم ال NCLC 9 في l'anglais. معناها pour ceux qui ont ces résultats ils auront des bonnes chances d'être d'atteindre معناها دي سكور هذوما نتاع 470 من 450 ل 470. هذوما عندهم شانس. حاجه اخرى جرات هو جرات تنقيح في الباريم نتاع السكور نتاع سيستم دو كلاسمون جلوبال اللي هو العقبه الثانيه في البروسيسوس اونتري اكسبريس. العقبه الاولى كما تعرفوها بالنسبه للعباد اللي تعرف اللونتري اكسبريس. بالنسبه اللي ما تعرفش يكتب مو بيانفينو يكتب مو bienvenue تجي دوسي انتري اكسبريس il aura les détails ويتذكر الكلمه هذه اسمها SCG اللي هو السيستم دو كلاسمون جلوبال اللي هو الكالكولاتور اللي بمقتضاه يقع تنظيم المترشحين للهجره. شنو معناها؟ معناها لونتري اكسبريس عندها زوز بيبان. الباب الاول هو باب الدخول والباب الثاني باب الانتقاء. شنو معناها؟ معناها هي كوم اون سوسيتي نقولوا شركه عندها باب البراني. انت ما تنجم تدخل اصلا للشركه كما يبدا عندك 67 نقطه حسب البروغرام ترافايور كاليفي فيدرال. 67 نقطه هذه تجي بالكومبينيزون تاع البروفيل معناها الاج والاكسبيريونس بروفيسيونيل
l'âge ou l'expérience professionnelle, الكومبيتونس لينغويستيك نتاعك، l'adaptabilité انت والكونجوان نتاعك، هذوما الكل يعطيوك ان سكورينغ الحد الادنى نتاعو 67 باش تنجم تدخل للباسان اونتري اكسبريس. اون فوا تدخل في الباسان اونتري اكسبريس تعاود يجرالك كالكول جديد حسب بارام اسمه اس سي جي، اللي هو نفس لي كريتير دو سيليكسيون، مي يتزادوا معاهم دي كريتير دو ترانسفيرابيليتي دو كومبيتونس، اللي هو ريكوبمون نتاع دو فاريابل، اللي هما ينجم يقول لك العمر مع نتاع الدبلوم مع النيفو لينغويستيك، ليكسبيريونس مع النيفو لينغويستيك، يعملوا دي ريكوبمون دي كومبينيزون، ثم اون باريم بري تابلي محطوطه من عند الهجره، بمقتضاها يحطوك في اوردر دو كلاسمون، يصفيوكم الاحسن بالاحسن. ومن بعد الهجره شاك دو سومان، معناها الكادونس نتاعهم شاك دو سومان يجرى اكستراكسيون تعيط بمقتضاه بالسكور، اقل سكور تنجم تعيطو بوغ ان كوتا بيان ديفيني. الجمعة اللي فاتت شجرة سكور هبط ل 472 وهزوا 5000. 5000 سي با ان شيفر معناها سامبل، خاطر هما كان المعدل نتاعهم في 3000 3900 وصلوا، بعد 4000 طلعوا 4200، توا طلعوا 5000، وثم فور بروبابيليتي اللي يزيدوا يطلعوا فوق 5000، خاطر البروميس نتاع ترودو والبلانيفيكاسيون نتاع ليميغراسيون بالنسبه للفيدرال في العوام الجايه باش توصل لل 1000 مليون و200، معناها باش يهزوا قرابه ال 410 الاف العام الجاي. كي نقولوا 410 الاف في لونتريكس 410 الاف، دونك يوغا اون اوغمونطاسيون بالنسبه ليزيكستراكسيون. هذايا سو كي مولتيبلي لي شونس بالنسبه للبيرسون اللي عندهم سكور اضعف. شنو معناها؟ توا خاطر الباسان كان معبي فيه قرابه 143000 كانديدا، دونك باللي 5000 هذوما معناها 10000 في الشهر، اوتوماتيكمون تو يبدا ينقص والحظوظ تكثر للي كانديدا للي سكورهم فوق ال 450. هذوما ils pourront avoir des chances d'être extractés dans les futures semaines. هذايا ça n'empêche اللي les francophones اللي هي تلمكم برشا ils ont vu leur profil boosté avec les modifications في الجريد دو نتاع الاس سي جي. كيفاش اجرات الجري هذيا؟ اش عملوا؟ ils ont voulu بوستي لي بروفيل فرانكوفون اللي يتكلموا الفرنساويه، حبوا يعطيهم شانس اكثر باش يمشيو للمقاطعات الغير فرانكوفونيه ابارت كيبيك. شنو معناها؟ شنو عطاوهم؟ قال لك الانسان اللي عنده مستوى ان سي ال سي 7 اللي هو البي 2 في الفرنسي كانوا قبل يعطيوه 15 نقطه في الديفير، معناها في البوان بونوس هذوما يعطيوهم لهم، يعطيوه 15 نقطه على خاطر يتكلم الفرنساويه بنيفو 7. كانت 15 ردوها له 25، معناها زادوا 10 نقاط جراتوي. ال10 نقاط ماهيش هينه، خاطر ان بوان كي في لا ديفيرونس انكونتر ان كانديدا اي دي ميليي دوتر كانديدا، دونك ال10 بونتو تبوستي مليح السكور. و parfois elle peut amener les candidats à répondre aux critères نتاع quelques programmes qui mettent des limites de score في الاكستراكسيون تاعهم كيما لونتاريو. ان مينيموم دو 400 est exigé في الفولي فرانكوفون، دونك واحد يكون سكورو 390 زادوا 10 بونتو من عند ربي يولي في ال 400، يولي بوتيتر ادميسيبل للبروغرام كابيتال هيومان نتاع لونتاريو. هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى بالنسبة لبيرسون بيلانج اللي عندهم الانجليزية والفرنسية، شنو معناه؟ اللي عنده نيفو بي معناها نقولوا احنا الست اللي هو ان سي ال سي 7 في الفرنسي، ويزيد معاهم ان نيفو 5 في الانجلي. قبل كان ياخد 30 نقطة، 30 نقطة على البيلانجويزم نتاعو، توا ولا ياخد 50، عطاوه 20 بونتو بونيوس. 20 بونتو معناها انسان يكون سكور نتاعو في ال 452 بين ليلة وضحاها، مغدويك يلقى روحه في ال 472 اكستراكسيون ديريكت. هذايا شجرة بلوزيور كانديدا، ما نخفيش عليكم في معناها parmi mes candidats, beaucoup, ils ont vu leur profil, ils sont admissibles les extractions directes, ou il y en a des candidats qui répondent aux critères de sélection dans certains programmes, comme le programme ontarien volet francophone. Et les scores نتاعو ils cherchent les bilingues معناها بالنيفو 6 في l'anglais, mais السكور نتاعو في ال 400 ما بين ال 435 جو كخوا و 450، دونك السكور نتاعهم زاد 20 بونت، واللي كان في ال 410 ولا ادميسيبل. معناها ils attendent à une extraction ou une invitation من عند فولي فرانكوفون نتاع لونتاريو. هذه حاجه باهيه برشا بالنسبه لكانديدا فرانكوفون.
نصيحتي اليوم حاولوا بور سو اللي هم معاملين على الفرنسي بركة داتانتر لو نيفو ان سي ال سي 9. وبالنسبة لي كونديدا اللي عندهم لونجلي معناها بلوز او موان موديست مويان يحاولوا يوصلوا للان سي ال سي 5 في لونجلي اللي هي المستوى المينيموم pour avoir le pointage نتاع البيلينغويزم اللي يعاون برشا لي بيرسون. وسورتو في الكريتير دو سيليكسيون دي بروفانس ينجموا يحطوا لو بيلينغويزم كوم ان كريتير دو سيليكسيون كيما جات في النوفيل ايكوس. في الاكستراكسيون نتاعها بالنسبه لي زانفيرمي طلبوا البيلينغويزم بوغ اتر اكستراكتي. هذا هو بالنسبه للونتري اكسبريس. شنو جرى؟ نعطيكم نبدا جوست على لي كون شنو جرات نقولوا احنا اخر اكستراكسيون لي نوفوتي نتاعهم. كيما قلنا معناها جرات 5000 اكستراكسيون افيك ان سكور مينيموم دو 472 لو 18 نوفمبر اللي فات. هزوا بمقتضى 5000 كانديدا. البسام نتاعهم شنو قعد فيه؟ قعدوا في السكور من 451 ل 527 ألف كانديدا ونزيدوا معاهم 700 معناها ثم قرابة 28 ألف كانديدا توا سكورهم من بين ال 451 لل 500 معناها avec une cadence de 5000 chaque 2 semaines donc dans 2 mois et demi normalement يفرغ الباسان. هذا ما نقولوش اللي معناها il sera alimenté comme toujours avec d'autres candidats mais معناها كان نقعدوا هكا ما يزيد حتى كانديدا dans 5 semaines automatiquement يفرغ 6 semaines 5 6 entre 5 et 6 semaines يفرغ الباسان انتري اكسبريس من 451 يهبط لل 500 جمله معناها. دونك نتصور في قادم الايام كان تقعد نفس الكادونس ونفس الريتم ونفس النومبر ديكستراكسيون السكور نتاعهم باش يهبط تحت 350 ل 450 دون لي فيتور اكستراكسيون. هذا شنو نتوقع منه وسافوار شنو معناها اللي بعد. هذه من ناحيه اخرى لي بروفانس اللي جرى اخر اكستراكسيون اخر حاجه جرات هي نورمالمون لو 19 نوفمبر اللي فات. بمقتضاها المانيتوبا عيطت ل 196 كانديدا منهم 40 واحد في اللونتري اكسبريس. الساسكاتشوان كيف عيطت ل 551 تز برشا الساسكاتشوان. لو سول بروبليم نتاعها اللي هي السكور دادميسيبيليتي خاطر هما المره هذه جو كخوا 71 هزوا je crois si je me souviens bien 71 points 71 points c'est difficile pour les candidats ordinaires sans avoir des parentés في Saskatchewan اللي ما عندوش فامي ولا حتى ولد خالته ولد عمته معناها عمه وبوه معناها كيفاش نقول لا فامي étendue معناها ils acceptent ça qui leur permet d'avoir 20 points supplémentaires في الجري de sélection نتاع Saskatchewan. donc الشانس بالنسبه للكانديدا ساسكاتشواني ما تكون جاليه كان بالنسبه للكانديدا اللي عندهم بارونتي اللي عنده شكون غادي هذوك يشوفوا اوتوماتيكمون بسهوله تم تعيط لهم ساسكاتشوان جايو دي كانديدا دون سو سونس. لونتاريو كيف عيطت le 12 نوفمبر 443 في الكابيتال هيومان. والكولومبي بريطانيك le 10 نوفمبر اللي فات عيطت في ال 358 نتاعها في لونتري اكسبريس اللي لنا اون ليست دو كانديدا اللي هما في السيرفيس نورمالمون. هذه بالنسبه للونتري اكسبريس سيستم ماشي معناها جوست لنا ان بتي ralentissement في l'accord des visas. Ça n'empêche on a commencé à recevoir les brunes اللي هما les كيفاش يقولوا les lettres pour l'obtention de visa في السفارات à partir من السنه اللي فاتت معناها on a eu des candidats qui ont eu ces lettres معناها بداو يعطيو فيهم في الليتر دو فيزا اللي برهن اللي هما ils ont débloqué la situation ورجعوا للريتم ordinaire مش ordinaire mais ils ont commencé à délibérer des visas. هذه الحاجه الباهيه. دونك لي زاتوندو بالنسبه للكانديدا نتاعنا اللي استناو في الفيزا نتاعهم ان شاء الله تجيهم في قادم الايام معناها بدات on s'attend à n'importe quel moment d'avoir le fameux brune la fameuse brune اللي هي باش تخولوا لكم تاخذوا الفيزا نتاعكم وبمقتضاها تسافروا لكندا قدرة ربي. هذا بالنسبه للونتري اكسبريس. بالنسبه للكيبيك الكيبيك كما تعرفوا هبطت الكومونيكي لو بلان ديميغراسيون تاع 2021 صافي 2 سيمين. المينيستر نتاع الكيبيك بمقتضاها شنو قالت اللي ils ont
arrêté la sélection, ils ont arrêté l'admissibilité نتاع 2020 علاش à cause du Covid وما يخلطوش. Donc où ils ont reporté le manque اللي normalement يهزوه في 2020 2021 avec une augmentation في النمبر d'admission. وصلوا معناها المعدل approximativement عندك 18000 في ليميغراسيون ايكونوميك وزادوا معاهم 7000 معناها 18 و7 معناها ثم 25000 كانديدا كي va être sélectionné في l'immigration économique بالنسبة للكيبيك في 2021 معناها 2021 معناها الشهر الجاي معناها نبداو من جانفي معناها ثم approximativement 25000 كانديدا à la résidence permanente معناها باش ياخذوا السي اس كيو ماهمش travailleurs temporaires ولا دي كونترا ترافاي. دونك هذوما سيليكسيون ديريكت من لاريما يعيطوا لهم باش يجيو en tant que résident permanent avec leur famille. 25000 سي با ان شيفر اوسي سامبل. باغ كونتر الحاجه اللي باهيه فيه هو الميز اون فيغور نتاع معناها نورمالمون il sera approuvé الريغلومون نتاع البيك اللي بمقتضاه باش اللي اجرى التنقيح نتاعو بمقتضاه il rentrera en vigueur en 2021 في جانفي اللي فيه تغيير الكريتير d'acceptation de demande في البروغرام l'expérience québécoise اللي ديستيني les travailleurs temporaires اللي خدموا في الكيبيك جاوا بكونتراتوات. وبالنسبه للزيتيديون اللي كما تعرفوا فسرتو ديجا في لايفات اخرين تبدلت بمقتضاه ils ne peuvent plus déposer les demandes automatiquement à l'issue d'une année بالنسبة للترافايور temporaire mais à l'issue de 2 ans. زادوهم فعود عام باش تنجم تصب في الباك ردوه عامين. وبالنسبة للزيتيديون ما عادش ينجم يصب ديريكتومون على ريسبسيون دو ديبلوم لازم يخدم عام كان في الكاتيجوري او في كلكو معناها كاتيجوري ولا كان ياخو ان دي او بي لازم يخدم عامين avant de déposer une demande PEC. هذا نقولوا التغيير نتاع القانون نقولوا احنا كريتير مي تم روتومبي كبير على الاكسبتاسيون في 2021. تقولوا لي كيفاش؟ نقول لكم اللي في 2021 لي كانديدا البروغرام اكسبيريونس كيبيكواز سواء في الفولي اونتري فولي ترافايور تمبورير ولا فولي اتيديون ما ينجموش يصبوا فيه. علاش؟ خاطر ne répondent plus aux critères d'admissibilité. Donc ils seront obligés d'attendre une année باش يدخلوا في 2022 باش ينجموا يدخلوا يصبوا في الباسان أغيما. دونك 2021 la majorité نتاع ال 25000 elle sera allouée للجماعة اوترومير معناها الجماعة اللي لبرا ماهمش في الكيبيك اللي محطوطين في لاريما ويستناو عندهم ديجا عامين توا من 2018. هذوما إلزورون معناها نصيب الأسد في لاريما في النسبة لعام 2021. هذا التفسير المنطقي وحسب التخمينات متاعي معناها وحسب القانون اللي هبط وحسب لي ديكلاراسيون اوفيسيال متاع المينيستير وحسب بتيت سانتيز حسب القوانين هذوما. دونك البيك il sera banni, c'est pas banni معناها باش يسكروه mais il ne prendra plus معناها la majorité نتاع الكوتا نتاع l'acceptation des travailleurs qualifiés بالنسبة ل 2021 خاطر ils ne seront plus admissibles. donc ils ne seront plus admissibles ماهمش باش يقدموا مطالب كانوا ياخذوهم في 23 يوم ياخذوا سي اس كيو ما ينجموش يصبوا كان في 2022. هذوما لي كانديدا اللي باش يقراو هنايا ولا باش ياخذوا ولا ديجا جاو ويبداو يخدموا ولا باش يجيو في 2021 باش يخدموا في الكيبيك. هذايا بالنسبة للكيبيك. حاجة أخرى تري امبورطونت جرات اللي هي لو لونسمون دو بورتاي امبلويور. جي في ان معناها بعثت لكم من بوبليكاسيون قلت لكم بمقتضى اللي البورتاي امبلويور اللي qui a été prévu lancé en février 2020 حسب الكومونيكاسيون نتاع المينيستر القديم باغيت مسيو باغيت وقتها في الخضم نتاع العركه نتاع اللوا 9 il a promis اللي بورتاي امبلويور باش تتحل في جويليا avec assistance نتاع des agents à l'immigration avec une promesse اللي في فيفري باش تكون accessible d'une façon autonome. شو معناها؟ معناها un employeur dans le confort de son bureau
يدخل للسيت اريما يعمل كونت يحل كونت اريما امبلويور يعمل بروفيل ويدخل للباسان اريما ويسيليكسيوني لي كانديدا اللي يعجبوه حسب الاوفر اللي عنده بمقتضاها ينجم يبعث اون ديكلاراسيون دانتيغي مش ديكلاراسيون دانتيغي اون نوتيفيكاسيون للكانديدا هذاك يدخل معه اون كونتاكت ينفيتيه pour une consultation ou une vérification ou un entretien d'embauche à distance كان قنعه كان سي بون وقتها يعمل له فاليداسيون d'offre d'emploi valide بمقتضى l'offre d'emploi valide déposée directement في l'ARIMA il aura d'une part des points bonus بالنسبة l'offre d'emploi validée selon région اللي جاتو فيها l'offre d'autre part il sera privilégié priorisé في l'extraction اللي باش تعملها المينيستير معناها اوتوماتيكمون لا بروشين اكستراكسيون تجيه انفيتاسيون هذا هو اللي يخلي معناها البوسيبيليتي دومبوش ديريكت تكون احسن واسهل واسرع بالنسبه لي زومبلويور وبالنسبه لي كانديدا. هذايا كانت بريفي في فيفري وخرت حلوها في نوفمبر ولا في اكتوبر مش سوفيان صافي 2 سيمين ابري لانسيو البورتاي هذايا. Où j'ai vu quelques candidats recevoir des notifications auprès des employeurs pour des entretiens. Mais le bassin en Rima, j'ai eu des candidats qui ont eu ce privilège. Le suivi l'employeur dépendra toujours de l'employeur. Parfois, il y a l'employeur des notifications à une centaine de candidats, mais ما يكلمهمش الكل. هذه هي الحاجة معناها اللي نقولوا هي ما تعجبش في السيتواسيون. مش معناها جاتك نوتيفيكاسيون من عند الامبلويور معناها سي ان اوفر دومبلو فاليد. نو سي اون دوموند باش ياخذ لي كوردوني نتاعك اي بور انتري اون كونتاكت. بارفوا ياخذ لي كوردوني وما يعيطلك الجمله. هذه جرات ان كانديدا ما عيطلوش معناها ما كونفوكيهش بعثنا له ان ايميل لامبلويور بور لو رابلي مي سون ريبونس. معناها هذه الفودرا لا ميتر اون تيت. مش معناها تجيك نوتيفيكاسيون اللي الشركه هذيك تحب تاخذ النيميرو نتاعك ولي كوردوني نتاعك من سيت اريما وتعطي لاكسبتاسيون نتاعك معناها اوتوماتيكمون راهو اوفر. نو راهو لازم دون ان بروميير ليو يدخل اون كونتاكت معاك يكلمك يحكي معاك. دون ان دوزيام ليو لازمك تكونفانكي. تروازيام ليو لازم يعمل لوفر دومبلوا فاليدي. اون فوا خذا لاكسبتاسيون من عند المينيستير وقتها tu peux t'admettre ولا tu peux t'attendre à une extraction ولا une invitation من عند المينيستير selon la branche d'offre d'emploi validée. ما نحكيوش على الاكستراكسيون ديريكت اللي المينيستير باش تزوى حدا اللي قالت بمقتضاها ال 25000 اللي حكيت لكم عليهم ويدخلوا فيهم جماعه الاوفر دومبلو فاليد. معناها كل ما يدخل واحد من اوفر دومبلو فاليد ينقص من الكوتا تنقص. معناها عندهم ليميت كما قلت لكم ابروكسيماتيف في ال 25000 بالنسبه للميغراسيون ايكونوميك. دونك البورتاي هذايا شنو اللي لاحظت فيه شخصيا معناها je peux me permettre de donner des conseils dans ce sens. ديجا قلتهم انا دي كونساي هذوما قبل معناها حسب التخمين نتاعي ونصحت بهم ومعناها ils ont été validés. نفس السنتيز اللي خممت فيها هي بيتها نفس البرانسيب دو سيليكسيون اللي هو لي فيلتر. شنو معناها الفلتر؟ معناها لومبلويور يدخل البورتاي نتاعو يحط دي فيلتر des critères اللي حاجته بيهم. باغ اكزومبل يقول لك انا عندي ان بوست دان كويزيني يدخل يحط انا جو فو ان كويزيني كي جوستيفي ان نيفو ديك في الريستوراسيون avec un domaine de formation tourisme et restauration, je dis n'importe quoi, avec un niveau linguistique 7 par exemple intermédiaire, avec une expérience de plus que 4 ans. يحط دي فلتر خاطر هو ما عندوش حتى اسم قدامه عنده كان دي كود كان دي شيفر كما تشوفوهم في الاريما هذاك اللي يبدا بالجي 0000 والشيفر كامل يجيوه كان هكاك. دونك دي انونيم دي بروفيل انونيم اما ما يعطيوهم له كان حسب لي فلتر اللي يحط. معناها دي فلتر اوتوماتيك سور ان سيستيم انفورماتيزي لازمهم دي دوني pour avoir plus de chance. شنو هما لي دوني هذوما اللي هما دون بار التست لينغويستيك يكون حاضر خاطر كي هو يحط اللي اكزيج النيفو 7 ولا النيفو B2 في الفرنسي الانترميديير اوتوماتيكمون السيستيم il va écarter tous les profils اللي ما فيهمش تيست فرنسي اوتوماتيكمون ينحيهم. معناها انت موكش معدي اوتوماتيكمون مش باش تحط مش تكون حتى كويزيني عندك 20 سنه خبره ما تدخلوش ما تجيش في التابلو دو بور نتاعو. automatiquement vous serez écarté par le système. Simple triage par filtre. تدخلوا على الاكسل اعملوا كتري فلتر
تجيكم تفهموا البرانسيب هذاك. دونك هذه من ناحيه. الدوزيام كريتير اللي عملوا عليه هو النيفو دو سكولاريتي، خاطر انت كي تعمل ايفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم تجي للامبلويور النيفو بلس دومين دو فورماسيون. كي تبدا موكش حاطط يجيك انكونو، مكتوبه انكونو، حط روحك في بلاصه ان امبلويور، يحط في الموديول دو ريشيرش نتاعو راني حاجتي بيه ان نيفو باغ اكزومبل ديك، ولا يحط ما يحطش الكريتير نتاع الدبلوم، يقول لك اكسبيريونس فرونس معناها دومين دو فورماسيون اوتيلري توريزم باغ اكزومبل، ويحط ما يحطش واحد، يجيه ان كانديدا مكتوبه دبلوم ايكيفالون ان ديك توريزم في الكيبيك، ويجيك الاخر يحط له انكونسيليابل ولا انكونو، كي فا شوازير اوتوماتيكمون il va choisir اللي يكون بلو فيابل، اللي عنده المعلومه تكون كافيه. بمقتضى نقول لكم حاولوا يكونوا لي بروفيل نتاعكم لو بلو كومبلي بوسيبل، لو بلو décortiqué possible, plus détaillé possible, باش بالévaluation comparative du diplôme avec les tests linguistiques يكونوا مصبوبين في البروفيل pour améliorer les chances, مش pour être sélectionné, pour améliorer les chances, pour être distingué devant les autres candidats اللي هما des candidats, des compétiteurs معناها ce sont vos معناها adversaires معناها entre guillemets بالنسبة للبروغرام دو سيليكسيون. دونك هذايا بالنسبة للبورتاي نقولوا احنا نتاع لي زومبلويور معناها الي اوفير ديجا لي زومبلويور هذوما الكل حاجة بركة. بالنسبة سيليونا دي زومبلويور كي مو ريغارد ماتنون، الكرياسيون تاع الكونت نتاعهم ما تكونش بطريقة سوف ابري افوار لوتوريزاسيون من عند ان اجون ديميغراسيون. اول حاجة باش تطلب une assistance pour la création du compte باش تحط tous les données نتاع l'entreprise نتاعك كيما النك كيما النيميرو d'entreprise de Québec، وبتحط لي كوردوني نتاعك وتطلب une assistance من الاول بالكرياسيون دو كونت. يكلمك اجون يوريك يفسر لك يعطيك لي ديتاي هذوما الكل، ومن بعد يحلك البورتاي ويوريك كومون لو مانيبيولي. هما عملوا كابسول فيديو معناها اكسبليكاتيف دون سو سونس، اما لازمك تاخذ لاكور بريالابل دا كيفاش يقولوا دان اجون ديميغراسيون ما عندهم الحق، على خاطر سي نامبورت كي يحل كونت ان امبلويور معناها ما عادش تعرف انه لي زوفر الصحاح وانا لي زوفر الغالطين وشكون اللي يتحايل. ينجم يولي امبلويور متحايل يدخل يعمل بروفيل يبعث لك انفيتاسيون يقول لك ابعث لي فلوس، تبعث له وانت متاكد جاتك عن طريق لاريما، وفي الاخر يطلع اسكرو. دونك هما عملوا هالبراج دو سيكوريتي من الاول. ما تنجم تحل كونت امبلويور كان ما تكلم ليميغراسيون ويثبتوا معاك الكوردوني نتاعك والاوثنتيسيتي نتاع فوتر براتيك في الكيبيك، وما تنجمش تعطي اوفر كان ما تكون عندك 12 موا ديكزيستونس ديجا في الكيبيك. هذايا بالنسبه لي زومبلويور اللي يسمعوا فيا. Pour avoir une idée comment faire le processus par la suite, il est simple, juste comme je vous ce sont deux critères de filtrage. تحط les filtres نتاعك وهو السيستم il va faire le tri, il va t'exposer les profils qui répondent à vos critères de sélection. وبمقتضاهم تطلب انت دي ديفولغاسيون دي كوردوني من عند لي كانديدا، تجيهم نوتيفيكاسيون في اللاغيما نتاعهم يقول لك اوكي. السيستم يعطيك الاسم نتاع الكانديدا واللقب ويعطيك الايميل نتاعو pour le contacter. Par la suite تولي c'est un processus simple de recrutement, contact employé-employeur, entretien d'embauche, peut-être des tests. Chaque employeur dans son secteur معناها عنده les moyens de sélection. Donc il aura une possibilité très ما نجمش نقول لكم معناها d'un simple entretien vers un test psychotechnique, vers un test معناها تكنيك. يعبط لك sur place يعمل لك ميسيون، يجيك لتونس ولا المغرب يقول لك وريني كيفاش تسودي بالارك، يحب ياخذ دي كانديدا كونكري. Ça dépendra du profil des candidats, ça dépendra des profils des employeurs et ça dépendra de la nature du poste souhaité. هذا بالنسبة للاريما. دونك pour conclure للاريما البروميس نتاع 2021 كبيرة برشا. نتصورها بقدرة ربي معناها ان شاء الله مع الحل معناها تتحسن السيتواسيون تاع الكوفيد، خاطر فريمون elle امبيشي البروسيسوس دو ريكروتمون بالنسبة بليزيور انتربريز واقفين على خاطر ريستريكسيون دو فواياج و ريستريكسيون ادمينستراتيف موقفة الريكروتمون. هذا لاحظناه في السيرفيس نتاع الريكروتمون اللي مع ليزاتيس. نستغل الفرصه باش نقول لي كانديدا اللي مع الايزاتيس دونك تو لي بروميس معناها تو لي بروفيل ont été exposés les employeurs mais
الريتيسونس قاعدة من طرف لي زومبلويور. ils attendent معناها لي ريزولتا نتاع السيتواسيون بانديميك. يستناو في الكوفيد يطلع شي هالفاكسان باش ينجموا يرجعوا لي شين دو برودكسيون تاعهم بور ديبوتي الريكروتمون. ما ينجموش ينجاجيو روحهم في ريكروتمون ويجيبوا عباد وهما المعامل مسكره ولي شين دو برودكسيون واقفه وما عندهمش دي كوموند. دونك سي ليجيتيم سي كومبريهنسيبل بالنسبه لي نحن نفهموه. هذا هو الوضع بالنسبه لواحد. سانون باش ان شاء الله مع البوبليكاسيون تاع لي فاكسان هذوما بريفو باش يبداو في ديسمبر الفاكسيناسيون في الكندا. نورمالمون عداو الكوموند نتاعهم الغوفرنمون فيدرال بالنسبه للفاكسان يبداو في ديسمبر. سوغا السيتواسيون سوغا معناها كيفاش نقولوا تتحل السيتواسيون ان شاء الله هو ديبي دو لاني 2021. ربي يسهل الناس الكل. هذا بالنسبه للكيبيك وبالنسبه للريكروتمون. دونك معاتنا مازال هاو العام نكملوه هو 2020. مبروك على الناس الكل. دونك نكملوا هالعوايم وربي يحل اسبابها في 2021 ديل ديبي دو لاني. هذا هو بالنسبه بالنسبه للونتري اكسبريس وبالنسبه للكيبيك. هذه من ناحيه. تمش حاجه اخرى حاجه اخرى بالنسبه تو لي كانديدا ولا تو les suiveurs نتاعنا في les réseaux sociaux. malheureusement il y en a beaucoup de faux profils قاعدين نعملوا فيهم في الترياج وقاعدين عاملين une veille معناها une veille de commentaires sur les publications نتاعنا في الباج officielle ولا في الجروب. mais ça n'empêche ثم des faux profils et des ghosts معناها نقولوا ghost معناها des consultants fantômes ou des escrocs قاعدين يكونتاكتيو في لي كانديدا اللي في لي باج معناها نتاعنا ولا مهمش نتاعنا ولا دي جوست دي فيزيتور يلوجوا على المعلومه الصحيحه من سورس فيابل. دونك قاعدين يدخلوا لهم في البريفي ويجاوبوهم في لي كومونتير ويطلبوا منهم في دي مونطون. راهم دي زيسكرو. رانا عمرنا ما نطلبوا دي مونطون على الجروبات ولا في الباج. راهو بور payer il faudra se présenter auprès d'un conseiller, تصح un contrat de consultation initiale وتاخذ reçu de paiement تاعك ou après le rapport préliminaire s'il est possible تاخذ une consultation directe معايا. انا نفصل لك en face هكايا نعملوا دي كونتاكت à distance زوم نفصل لك pour être sûr اللي انت تتعامل معايا انا شخصيا كconsultant réglementé وتتعامل مع Bienvenue Canada en tant que firme représentative في n'importe quel pays. Donc راني ندخل en contact مع لي كانديدا نتاعي au moins je leur envoie un email نقول لهم اللي انا جاي من عندي انا نقول له راك vous êtes mon candidat. faites attention راني لا عندي كونت اوف شور لا في السويس لا عندي في المانيا لا عندي في فرنسا لا عندي في البنين لا عندي في عندنا دو كونت برينسيبال اللي هو في كندا وعندنا دي كونت اون فيديو كومي هذوما يتحطوا فيهم لي مونطون تاع لي كانديدا نتاعنا دون شاك بيي دو ريبريزونطاسيون. معناها عندنا في تونس كونت فيديو كومي فلوسكم محفوظه فيه. عندنا في الجزائر عندنا في المغرب كيف اما باش نقول لك ابعث لي الكونت نتاعي انا في سويسرا ولا في المانيا ولا في البنين ولا ما عنديش. هذا واضحين. وعندك تو لي كونت او نون دي سوسيتي ولا مون نون بيرسونيل. مون نون بيرسونيل هذاك واضح اللي هو سي مون كونت بيرسونيل اللي هو معناها يكون سي فير بروف اللي هو سي لو كونت فيديو كومي اللي هو التراست يتسمى التراست اكونت اللي هو الكونت يتحط باش تحفظ لك فلوسك فيه باش تكون انت محمي وحنا نكونوا دون لا ليغاليتي دو براتيك. رد بالكم ما يحكيو معكم واحد يقول لك رانا تابعين ولا جو سوي ان امبلوي. ما عندي حتى امبلوي كي بارل ان سون نون دون لي جروب. عندي اون ايكيب كي جير لي ريزو سوسيو هذوما اللي كومونتيو لكم افيك لو لوغو دو بيانفينيو كندا. معناها الشركه تكلمك معناها فو ريسيفري ان ايميل ولا une notification avec le logo نتاع الشركه ديريكتومون نتاع السوسيتي Bienvenue Canada جاوبتك. هذاك راهو اوفيسيال. اما اون بيرسون نامبورت كيل راهو ما يعنينيش. ومن انذر فقد اعذر واني نوهت اقتضى التنويه. كل واحد يتحمل مسؤوليته يكونوا un peu vigilants dans ce sens. faites attention d'avoir des emails. نلقى des emails مخدومين باسمي حاطين لي تصويرتي ويبعثوا على اساس انا نو سي با موا. انا ما نبعث ميل كلمه كونتاكتي ان كونسي
automatiquement تشوف un conseiller ou un bureau de représentation dans les locaux يعطيك l'email via un système sécurisé. معناها يجيك email من عندي avec une invitation directement. Ça peut notre marque en contact directement dépendamment de la nature de votre dossier. اما باش نبعث لك انا ايميل باسمي انا الشخصي ما عندي حتى ميل باسمي انا الشخصي. فات اتونسيون هذايا باش تكونوا واضحين مع avec les candidats. فات اتونسيون سي با ايفيدون تعطيو فلوسكم العباد ما تعرفوهمش. هذايا بالنسبة لليوم. Donc j'essaierai dans la prochaine étape de répondre un peu à vos questions. Déjà on a dépassé les limites de 5 minutes. نرجع شوية في نحاول نشوفوا les commentaires شنو. Attendez un peu notre live. juste نبدل لكم juste نحطوها نعمل capture d'écran. J'essaierai de juste سامحوني برك juste j'ai pas configuré. Ok, donc نشوفوا les commentaires اللي عنا باش نجمو نقدموا فيهم. ok. Donc, can you find me a job knowing that I am Tunisian and British citizen live in Tunis since before the pandemic COVID? Monsieur Sofiane Bessaïda, تنجم تكونتاكتي ان اجونس بتاعنا يعطيوك سيرفيس دو ريشيرش d'offre d'emploi valide. Nasri Hammi, ils m'ont demandé le test linguistique et un numéro d'identification sur l'entrée express. Bien sûr, لازمك تعدي التف ما نجم البروفيل متاعك يعيطولك ما ينجموا يعيطولك لونتري اكسبريس ولا السيستم اصلا ما يقبلكش ما غير تيست لينغويستيك وما يقبلكش ما غير لي زيفالياسيون دو ديبلوم اترونجي نتاعك اللي هو الاوديو. دونك il faudra les préparer au préalable. لازم قبل ما تعمل لونتري اكسبريس تحضر هذوك الكل. Comment savoir si c'est moi ou ma conjointe qui doit être recurrent principal? Sur quels critères dois-je m'appuyer? من عندك من جهتين. عندك si vous voulez faire toute seule l'évaluation هنا لازمك تشوف les grilles de sélection حسب les différents programmes وانت تباسكولي تقلبك. كان تتعامل مع اجونس مثلا كان تتعامل معنا احنا انا نختار انا نقرر شكون الاحسن ونقول لك علاش نعطيكم معناها البوسيبيليتي انه احسن بروفيل ينجم يعطيكم بلوس دو شانس في الباسان اونتري اكسبريس ولا في ليميغراسيون. هذاك الكونسلتون يجي ديجا في لي كيستيونير بريليمينير تحطوا لي دوني دو تو الموند ومن بعد انا نعمل معناها نكلكل شكون اللي هو يكون عنده شانس اكثر. يا وخيا كيفاش نعملوا باش يبعثوا لنا كونترا ترافاي؟ لي كونترا ترافاي تكلم تدخل في دي بروسيسوس دو ريشيرش سوا مع لا تي سي تي سوا تعمل معنا احنا ريشيرش دومبلوا فاليد سوا تكونتاكتي لي زومبلويور ديريكتومون في لي بروفيل نتاعهم. عندي ديبلوم في الكويزين. اوكي. Je suis une citoyenne tunisienne, je suis âgée de 49, je suis prof de français, j'ai un diplôme. Est-ce que je peux travailler au Canada en tant qu'enseignante? Non, au début, il faudra avoir une autorisation من l'ordre professionnel, mais ça n'empêche تنجم تهاجر تطلع وتقدم الورق نتاعك تعمل l'équivalence نتاع لي ديبلوم نتاعك automatiquement tu t'inclines devant les exigences de l'ordre professionnel des enseignants وتكمل على روحك تدخل تخدم عادي. اما pour immigrer vous pouvez immigrer بالدبلوم نتاعك. اما عندك الفاكتور اج هو اللي باش يقلقك شوي. Je suis aide soignant algérien, ma conjointe a un master 2 en dialectique, un enfant qui de nos deux doit faire une demande. Ça dépendra de vos profils, ça dépendra de vos résultats linguistiques. Donc, كما قلت لك
تنجموا تعملوا ليفاليوسيون وحدكم. كان تجيو معنا احنا نختاروا لكم، نعطيكم السكور نتاعكم الزوز، معناها شكون الاحسن. وسا ديبوندرا كان في لونتري اكسبريس شكون السي ام بي اون دوموند نتاعو. Mais a priori, si madame a un master 2 avec minimum 12 mois d'expérience, avec un bon niveau في الفرنسي، تكون هي بروفيل أحسن. J'ai une licence appliquée, on sait comment je peux postuler. اكتب le mot bienvenue, vous aurez deux dossiers explicatifs. كيف monsieur Hamfari العريبي يكتب le mot bienvenue. السلام عليكم. السلام. بالنسبة pour ceux qui veulent opter pour nos services de rapport préliminaire, يكتب le mot coupon, C-O-U, يبدأ بالسي او يو، ياخذ كيفاش يقولوا هو كوبون، يجيك ميساج فيه كوبون de 20% de remise. Bonsoir, j'ai un diplôme de monteur dépanneur frigoriste. Ok, les questions personnalisées قلت ما نجاوبش عليهم، راهو نجاوب d'une façon générale. Bonjour, est-ce que le traducteur peut mettre le cachet copie conforme sur mes copies? Non, il n'a pas le droit. Le cachet de copie conforme doit être validé par une autorité désignée. تلقاو الليسته نتاعهم. Par exemple في تونس البلدية، بالنسبة للجزائر هو الولاية، هذوما كلهم يعطيوك الكوبي كونفورم او par l'institut émettrice du diplôme ولا الفاكولتي نتاعك. الفاكولتي نتاعك نجم تحط لك كوبي كونفورم ولا تعطيك دوبليكاتا، وهذيك احسن حاجة. L'équivalence des diplômes. Il y en a deux types d'équivalence. Soit l'équivalence في الكيبيك اللي هي تسمى évaluation comparative des diplômes، تجرى في وزارة الهجرة نتاع الكيبيك كانك باش تجي الكيبيك. وعندنا l'évaluation des diplômes étrangers اللي هي ال EDE بالنسبة للمقاطعات الانجلوفونية للسيستم اونتري اكسبريس. لازمك تختار الوجهة ومن بعد تختار التيب نتاع l'équivalence اللي باش تعملها. الله يبارك لك، نحب نخرج نحسن وضعية عائلتي. تفضل خويا اكتب لو مو بيانفينو، يعطيوك تو لي ديتاي نتاع لي بروسيسوس ديميغراسيون. لوفرتور دي فرونتيير مازلنا ما نعرفوش، هذه سي اون ديسيزيون او نيفو دو غوفرنمون فيدرال. جي ان ديبلوم ماتونونس، اكتب لو مو بيانفينو. في سوسة بربي وين موجودين، اكتب لو مو بيانفينو، فوز اوري لي كوردوني نتاعنا الكل في التروازيام ايتاب. تلقى بروموسيون حطوا تلقى تو نو كوردوني. Bienvenue pour Express. À quelle étape on doit verser les preuves de fonds? في l'entrée express هو souvent كي تجيك الدوموند، كي تجيك النوميناسيون، وقتها ils vont exiger les preuves de fonds. Mais il y en a quelques provinces qui exigent اللي الفلوس تكون في الكونت قبل ما يعيطولك، كيما ساسكاتشوان اللي قبل ما يعيطولك قبل ب3 شهور لازم فلوسك محطوطه. معناها هذايا الكل ما تنجم تقرروا كان كي تعرف بروفيلك وين، يا باش تمشي نوميناسيون بروفانسيال يا اكستراكسيون ديريكت. كان اكستراكسيون ديريكت ما يسالش الفلوس تصبهم في اخر وقت، كان عندك نوميناسيون بروفانسيال دو بريفيرونس تحطهم في الكونت بالمسبق. Si on émigre avec un contrat, est-ce qu'on aura droit à la couverture de santé? Bien sûr. Un offre d'emploi valide ou bien un contrat de travail peut faciliter et accélérer, bien sûr. هو un booster معناها يعاون بالكدا. ولا اي واحد ينجم يخرج. جي با كومبري لي فري اوتر اليوتيوب نتاعنا عملت دوسي كامل على لي فري نتاعهم، ارجع في لي لايف نتاعي. اوكي قاعدين يفوتوا فيا لي كومونتير. Ok. Est-ce que le EDE est valable pour le Québec? Non. لازم ال ECD الكيبيك. ما فما حاجة في الأوراق اللي عطيتهم لي اللي هي نون رومبورسابل و رومبورسابل. بالله أنا مشيت لكم وباش نصب دوسي شلا، ما فما حاجة في الأوراق اللي عطيتهم لي. Demande à votre conseillère de vous expliquer ces détails, mais non remboursable. Tout ce qui est honoraire et des travaux معناها خدمة خدمناها احنا n'est pas remboursable بالطبيعة. Ce qui est remboursable في les contrats sauf les frais gouvernementaux au cas où ما عيطولكش. J'ai un diplôme d'électricité de bâtiment.
Niveau 9e année, j'ai un permis B. Mais mettez le mot bienvenue, vous aurez des explications plus détaillées. أغيما تنجم تتحرك حتى كان ما عندكش offre d'emploi هكا ولات ولازمك عندك 2 ans صاب. Non. Arima, elle peut vous convoquer même sans un contrat ou un offre d'emploi وثم fort probabilité اللي باش يهزوا برشا في 2021 نقولوا احنا جو دي n'importe quoi مينيموم ثم 22000 باش يتعايطوا من لاريما مينيموم. نجم ما عندكش اوفر ينجموا يعيطوا لك خاطر ليميغراسيون عندها دي زوبجيكتيف هي اوبجيكتيف استراتيجيك نتاع ليكونومي نتاعها انديبوندونت لي زوفر دومبلوا هذاك لي زومبلويور يحبوا يجيبوك لك انت. اما الكيباك تقول لك حاجتي بدي زانفيرميي هي تحب تجيب دي زانفيرميي مش بتجيب انفيرميي باش تحطه في سبيطار معين. نو تقول لك انا حاجتي بدي زانفيرميي تجيبهم تعطيهم لا ريزيدونس وبعد هما يمشيو يخدموا على روحهم وين يحبوا. وطب il n'y a pas d'exigence de 2 ans سبب على خاطر لاريما هو ديجا عام ويتفسخ الكونت ما ثماش كريتير هذا. équivalence de diplôme sciences infirmières s'il vous plaît comment ça. Il faut faire une évaluation comparative de diplôme mais يعطيك normalement الباشلور. في rapport préliminaire عندي 58 points باش نقوي سكور لازمني ب 2 ولا سي 1. à savoir 58 كيفاش جايبها انت معناها كان حاطط ب 2 لازمك تطلع على السي 1 ما نتصورش 58 ما غير ماكش حاطط ب 2 معناها 100% حاطط ب 2 donc il faut avoir un C1 pour avoir 2 points supplémentaires كان تاخذ C1 في les 2 épreuves orales. بونجور مسيو قداش تحب الوقت permis de travail باش يحضر بالكوفيد توا ميرسي. ما نجمش نقول لك بالضبط خاطر ديبوندامون بالبلاصه وين نبعث. دونك تدخل تكتب في جوجل ديلي دو تريتمون دوموند تحط الكريتير تحط بلادك وين انت تحط التيب دو بيرمي اللي تلوج عليه يعطيك هو الموين هذه اللي تاكtualiser chaque semaine تتبدل كل جمعه معناها مره تكون مثلا 7 سمان مره تكون 36 سمان كل مره كيفاش. ادخل حط بلادك التيب تتلقى يعطيوك اكزاكتومون من وزاره الهجره قداش الديلي. Licence appliquée en informatique, spécialité développement du système d'information, notre chance pour Arima. Tout le monde, ils ont de la chance avec Arima, surtout في الدومين informatique اللي هو domaine prioritaire. En attendant la nouvelle grille نتاع les domaines de formation اللي fort probable باش يهبطوا وحده. fort probable خاطر الخدمة هذه اللي موجودة تو en vigueur ça date depuis 2 ans. donc نستنى اللي ثم باش يبدلوا فيها الجري هذيا نتاع الدومين دو فورماسيون. مي سا نوبيش لانفورماتيك عمره ما طاح وما نتصورش باش يطيح خاطر هما ديجا عندهم بونيري كبيره ومع التسكير نتاع الحدود وما جابوا حد عندهم عامين. دونك يغون توجور بيزوان دي انفورماتيسيان. الليسونس اللي هي ليكيفالون تاع الباشلور. كونسيرنون ليكسبيريونس لازمك تكون ديكلاري بار CNSS وقداش مينيموم اكسبيريونس بور لو كيبيك. وي سوفون elle devra être validée par CNSS. ينجموا ما يطلبوش راهو CNSS سي با اوبليغاتوار مي ينجموا يطلبوا عليك CNSS وتكون اليميناتوار. المينيموم ديكسبيريونس بالنسبه للكيبيك il n'y a pas de limite d'expérience تم بوانتاج à partir de 6 mois d'expérience même un stage obligatoire باش تاخذ ديبلوم تاخذ 4 points supplémentaires. donc ما عندكش لي 4 points حتى 0 expérience vous pouvez atteindre les seuils d'extraction توصل 50 كانك سيليباتير même ما عندكش حتى expérience. هنا شنو باش تمسك كان في l'employabilité خاطر les employeurs souvent يحطوا un critère d'expérience pour sélectionner les candidats. donc de préférence تحط حتى stagiaire نتاعك. score 75 sans CNSS et sans un contrat CVP ou non. sans CNSS معناها ثم ريسك هنا ينجموا يطلبوا عليك CNSS وما يفاليديو لك شي البوانتاج. 75 معناها نقولوا احنا حطوا معناها حتى بلوس كو 4 ans معناها ما ياخذ 8 بوان في الكريتير نتاع الاكسبيريونس بروفيسيونيل كي نحيو 8 من 75 معناها يقعدوا 67 كانكم تتعدى معناها ما كيفاش جايبها هذه معناها معناها جايب فرونسي وانجلي بلافون سكور قوي معناها 75. concernant les comptes déclarés. Pour le test linguistique, il faut que je fasse voir le niveau C1, C1 pour chaque épreuve ou bien un score global C1 dans chaque épreuve. Le calcul يمشي على كل épreuve. خديت فيها C1 تاخو 6 points. ما خديتش فيها C1
B2 تاخد فيها 5 points. L'oral في l'écrit C1 1 point, C1 C2 B2 كيف الكل 1 point maximum plafond. J'ai un master de droit d'affaires, je travaille dans le secteur. Juste, je ne peux pas faire des évaluations personnalisées. Mettez le mot bienvenue, vous aurez un descriptif des étapes. Je suis technicien كيف هذا من قلت لكم رانا ما نجاوبش على questions personnalisées, c'est du cas par cas. هذوما لازمهم دي كالكول بيان بريسيز. ما نجمش نقول لك اي وانت تطلع من بعد غلط تولي تقول انا غلطتك. دونك اليونا ان بروسيسوس دو سيليكسيون. تحب نخدموا لك الدوسي هذا كونتاكتينا نعملوا لك رابور بريليمينير. اسكو لي كويزيني مطلوبين؟ وي بيان سور. نجم نلقى ان ترافاي كوم اوفري ان ليفرور. وي في اللاغيما ينجموا يعيطوا لك دي مانيتونسيونير ولا ليفرور ينجموا يسيليكسيونيوك ويعيطوا لك خاطر هما اللاغيما ال اكسبت لي كاتيجوري او ا بي سي دي الكل يقبلوهم. انا نجار فما طلب. tout le monde ils peuvent avoir une chance. les ébénistes هذوما الكل يعيطوا لهم معناها. les infirmiers مطلوبين. où je passe les tests linguistiques. ça dépendra dans quel pays. في تونس il y en a plusieurs. il y en a centre tuto تما البوليتكنيك في تونس تما l'institut français تعدي TCF. حط تف تونيزي تعطيوك لي ليست دي سونتر. ما نحل كونت اريما الا بلي تيست لينغويستيك ليفاليواسيون. نو vous pouvez faire le compte اريما مي الشانس نتاعك تكون ضعيفه باش يعيطولك. نجم تحل انت تعمل بروفيل فارغ حتى فارغ يتحل. اما من غير تيستوات من غير حتى شيء ما يعيط لك حد. السلام جميع الاصناف والذي خبر. tout le monde peut avoir des chances. tout le monde peut avoir des chances. ما نجمش نيجليجي ولا نيليميني بيرسون. اريما elle est gratuite. تنجموا تصبوا فيها البروفيل نتاعكم مي tout dépendra des offres et des demandes. ما نجمش نقول لك لا ما تنجمش وما نجمش نقول لك اي سي سور انت vous serez extracté. اوتوماتيكمون اعمل في الاريما وتكونتاكتي الA TCT خاطر عندهم des offres dans ce sens avec les chauffeurs. Si on immigre avec un contrat de travail, est-ce que l'employeur me licencie? Est-ce que je serai expulsé? Même si non, conjoint à trouver. Il y en a plusieurs situations. ما نجمش à savoir كيفاش طردك. هو طرده pour insuffisance économique ولا طردك pour manquement professionnel. Ça dépend انت والناتور. اما اللي متعارف عليه هو كي طردك تروح. Si est-ce qu'avec Essatis باش تتصب début janvier pour ceux qui ont eu des offres d'emploi valides. اللي عندهم des offres d'emploi valides و les employeurs كلموهم ووافقوا لهم وصحوا معاهم دي كونترا هذوك باش يتصبوا لهم. اللي ما قابلوش les employeurs هذوك مازالوا في الجملاج مازالوا يلوجوا على الامبلويور اللي باش يعطيهم l'offre. votre numéro s'il vous plaît. mettez le mot bienvenue وثم les détails نتاع ou les coordonnées نتاعنا الكل. B2 est obligatoire. Non, il n'est pas obligatoire, mais primordial pour avoir des points. وما غير des points ما تعداش. معناها نجم نقولوا c'est obligatoire indirect. مش obligatoire بالقانون, mais obligatoire pour avoir des chances. J'ai un contrat avec bureau d'immigration Espoir. Chaque fois je demande de l'actualité, pas d'actualité dans ces jours-là. Normal, aucune idée. Il faut vérifier le bureau s'il est authentique ou متعارف عليه. Il faut contacter le consultant et responsable pour voir l'évaluation de votre dossier. En ce qui concerne nos candidats, عندهم البورتاي نتاعهم يدخلوا يشوفوا l'état d'avancement de leur dossier 24 sur 24. Test linguistique كل عام يتعاود وكيوف العام في l'immigration. Non, chaque 2 ans. Salut, j'ai un diplôme en sciences de gestion, spécialité entrepreneuriat, électricité, bâtiment. Tout le monde a de la chance, tout le monde. L'évaluation de diplôme, قداش تبقى؟ بالنسبة للكيبيك تاخد à peu près 3 mois. بالنسبة للديو تاخد 2 mois. Pour test linguistique الكيبيك او TEF او TCF ولا التلف الكلهم مقبولين. مش تلف دلف دبلوم études françaises. TEF و TCF الكلهم مقبولين هذوما والدلف والدالف. ثم واحد اخر اسمه الدالف زاد يتقبل. فما دي فورماسيون اون الترنونس خدمه وقرايه اون ميم طون. ما نتصورش خاطر ليميغراسيون اوتوماتيكمون جاي تخدم انت مو جاي تقرا. اكسبيريونس بالنسبه للكيبيك ولا 2 ans. نو 6 mois même avec des stages obligatoires يتحسبوا لك.
يعني ثم شكون نجحوا وخدم un offre d'emploi dans le campagne d'octobre. Oui. Qui يجيك offre d'emploi mais pas validé par le gouvernement, l'employeur m'a dit بالنسبة نرجع لليزاتيس اللي جاتهم اوفر هذوك اوتوماتيكمون ils ont été sélectionnés من les employeurs عملوا معاهم دي زونترفيو صحوا لي كونترا نتاعهم وبداو البروسيسوس تاع الفاليداسيون دوفر دومبلوا. بالنسبه للاخرين مشى اوتوماتيكمون اون جوملاج افيك دي زوتر امبلويور. سي با لا فان معناها مش معناها ما ثماش معناها نو افيك كيلكو امبلويور نو مي il y en a d'autres employeurs qui sont en demande قاعدين اما الكوفيد هي موقفه السيليكسيون موقفتهم معناها les employeurs ils veulent pas prendre la décision dans l'immédiat قاعدين يستناو. قالوا هما في ديسمبر باش يعطيو الفاكسان كانت تتحل الفاكسان تتحل حدود ثم دي ريبركسيون تاع الكومباني دو فاكسيناسيون بريفي في ديسمبر ولا في جانفي جايين اوتوماتيكمون تتحل حدود تتحل الخدم ترجع الخدمه الريتم اوردينير والريتم نتاع السيليكسيون والكونفوكاسيون دي زومبلويور يتحل ما عادش يخافوا وقت. كي يجيك اوفر دومبلوا تقعد 2 باش تطلع اسكو توا بعد الكوفيد تنجم تنقص بيان سور. هذا هو لي نيغوسياسيون باش تجرى ما بين الكيبيك والفيدرال باش يوليو يتريتيو دوموند فيدرال بلو رابيدمون خاطر مش معقول انت يعطيك سي اس كيو في 6 شهور بعد تقعد عامين باش تطلع معناها الامبلويور ما يستناكش. J'ai une offre d'emploi mais pas validée par le gouvernement. L'employeur m'a dit que selon la procédure de valider mon offre, qu'est-ce que je vais faire? Il faut attendre. Tu n'as rien à faire, il faut attendre. Je suis un cuisinier diplômé avec une expérience. Mettez le mot bienvenue. Je dis toutes les procédures. Montrez-nous la confirmation des candidats quand on te dit leur contrat de votre part. J'ai pas le droit, je suis tenu par une clause de confidentialité. اسأل تجاوبك وما كان حبوا يجاوبوك. بالله أنا دوزيام أني كونتابيليتي نجمش نكمل لو بي اف او في كندا ونعمل ستاج في الصيف غادي. وي ايفالواسيون دي ديبلوم ويس قداش تبقى وتمشي مع الكيبيك قداش تبقى وتمشي مع الكيبيك ولا لا. نو الويس تقعد 2 mois pour avoir le résultat من نهار اللي يوصلهم لي دوكيمون مي ما تمشيش مع الكيبيك مش مقبول. Taxieur, tout le monde a de la chance. Je dis tout le monde peut avoir des chances. S'il vous plaît, أنا قلت لك على l'ouvrier ou livreur كيفاش نعمل ما عنديش فكرة. Il faut créer un compte profil Arima وتكلم لا تي سي تي l'agence tunisienne coopération technique. تلقى شي عندهم des offres. Comment faire les premiers pour faire les démarches? Mettez le mot bienvenue. Frigoriste مطلوبين. Ben, مازالوا عنا à peu près 5 minutes. Combien de temps faut-il pour la procédure de recherche d'un contrat de travail entrée express? Il n'y a pas de limite خاطر مربوطة باللي employeurs. ماشي des offres des employeurs عندهم طالبين انت ديجا كي تعمل انتري اكسبريس اوتوماتيكمون تعمل بروفيل في الجيشي امبلوا ينجم يعيط لك من الجيشي دومبلوا. لازم نعمل باش نخرج نعمل ستاج غادي من ناحية تنجموا تعاونوني. on prend pas les dossiers de stage, on cherche pas des stages. احنا نعملوا l'immigration économique pour les travailleurs qualifiés. توا فوا نعرف شكون يصب immigration كيبيك ودوسي مريقل مي يقعد برشا أعوام وشوف alors les frais اللي دفعهم يقعدوا كل عام يدفع. ça dépend شنو فيش تدفع معناها كان مع اجونس الفابي حسب الكونترا اللي عنده ما بيناتهم. كان فري غوفرنمونتو مازال حتى حد ما يخلص فري غوفرنمونتو وعلاش كل عام يدفع ما سي با سا ديبوندرا انت والاجونس اللي تخدمها. بالنسبه لنا احنا بيانفينيو كندا ناخذ ترونش بور كريي البروفيل اريما سي تو. بعد ما عادش نخلصوا حتى شيء حتى لو نجيك الانفيتاسيون ولا النوميناسيون باش نعاودوا نكملوا نخلصوا على البارتي اللي خدمناها سي تو. أنا نعمل في première année master sécurité système embarqué. Je vais faire mon deuxième année au Canada. Comment procéder? Faire une demande d'admission في l'école ولا في l'université اللي بتقرا فيها. تعمل processus نتاع demande d'admission CSQ ومن بعد permis de travail permis d'études. Les aides-soignants مطلوبين oui. فما شكون يقولوا لي ريما est né mort malheureusement. Elle n'est pas née mort, elle n'est pas encore née اصلا. معناها elle est née mais elle n'est pas fonctionnelle. مازالت ما تدمرجتش. elle n'a pas بدات توا في الريتم 20% من الكاباسيتي نتاعها بالحله نتاع البورتاي امبلويور عنده جمعتين بركه. on s'attend اللي هي elle va être déclenchée avec les déclarations نتاع المينيستر ديميغراسيون اللي قالت في 2021 عندنا زياده ب 7000 ابار 1800 القدم
اريما السوغا هي لو بورتاي كيفاش هو ستار نتاع 2021. هذا انا شنو نتصور، هذه هي توقعاتي بالنسبه ل 2021. اريما باش تكون هي اكثر حاجه مطلوبه في 2021، وباش باش تعطي لي لون تاعها خاطر سي لو طون وخرت برشا. لوكال نتاعكم وين؟ اي كومون كونتاكتي mettez le mot bienvenue vous aurez les coordonnées. دونك نكمل بي اف او بعد نجم نخرج نخدم. وي j'ai un diplôme en déclarant en douane domaine transit avec expérience. Mettez le mot bienvenue, vous aurez tous les détails. Je t'ai appelé depuis Alger, est-ce que tu peux contacter l'employeur qui l'a offert un poste de travail? Il faut contacter notre représentation في Alger. نوه راهو البيرو de Montréal, c'est un bureau central de traitement. معناها il ne reçoit pas les demandes commerciales. معناها les candidats ما نقبلوهمش في مونريال، راهو يمشيو لي سيكورسال نتاعنا اترافير لو موند، وهما اللي ينظموا لهم الدوسي، ومن بعد يتخدم منا يتبعث لمونريال بور لو تريتي. راهو بالكوفيد راهو البيرو نتاع مونريال مسكر، on n'accepte pas des offres ولا commercialisation. اوتوماتيكمون تمشيو الريبريزونطون لوكال هو اللي يبدا معاكم بروسيدور باش تكملوها معاه. واضحين؟ اللي يطلب من تونس ولا من الجزائر ولا المغرب مونريال راهو ما نجاوبوهش، ما يجاوبوش خاطر محطوط على ريبوندور نيميرو، ما يقبلش لي تليفون اوتر. Technicien supérieur en conception électronique 10 ans. Oui. Vous pouvez avoir de la chance. Après CSQ تنجم البيريود تولي juste 12 mois، تنجم تولي حتى 6 mois. هذا هو l'objectif نتاعها. Mais rien n'est confirmé jusqu'à date. Les procédures de visa touristique مسكرة الحدود تو. Il n'y a pas de visa touristique. Après le paiement فلوس لاريما والإيفاليوسيون فما فلوس أخرى. ما فيهاش فلوس لاريما. لاريما il n'y a pas شنو فلوس؟ ما فهمتش. معناها كان مع اجونس خلصتم باش يعملوا لك لو بروفيل. نورمالمون سي vous êtes avec une agence يعطيك الديتاي نتاع لي بايمون نتاعو. هما نورمالمون باغ دي ترونش، كل ايتاب يوصل لها يقول لك خلصني. كأيها محامي يخدم بالافونسمون دي دوسي، يصب لك المطلب في المحكمة تخلصوا، ومن بعد باش يترافع عليك تخلصوا، باش يعمل لك تعقيب ولا واحد باش تخلصوا. معناها سا ديبون انت والكونترا نتاعك. مكتب الهجرة في الجزائر يقع في حيدة تابع ليك. وي افيك مسيو هشام المغراوي، اونيكمون مسيو هشام مغراوي هو كي مي ريبريزونت. معناها نكمل نقرا وبعد نجم كونتاكتيكم ولا لازم اكسبيريونس في تونس قبل؟ سا ديبون. كان الكيبيك افيك لي ستاج نتاعك البي اف او نتاعك يتحسب. معناها vous aurez des chances, vous pouvez être admissible. مرة على ريكروتمون في دومين ماريتيم في كيبيك، عندك شي فكرة شنو صار فيه؟ هذوما لي زوفر ماريتيم جاو قبل الكوفيد، في البريود نتاع الكوفيد، دونك معناها كانت بريفي باش يهبطوا لتونس يعملوا ميسيون مي لون انولي. انا عامل بي تي بي كويزين، فما دي كونترا دو ترافاي. on n'est pas ici pour vendre des contrats de travail. معناها كويزين تنجم تعمل ديبو دو دوموند ديميغراسيون، مي on n'a pas de contrat de travail حاضرين. معناها مش نكتبوا في الاسامي على لي كونترا. دونك عندنا سيرفيس دو ريشيرش دو كونترا، معناها تعطينا البروفيل نتاعك، لو جو لك كان لقاو لك عارف نقولوا لك ربي يوفقكم، هاو زوز مع بعضكم تفاهموا مع بعضكم، اون فوا عملتوا اكور ناخذوا دوسياتكم ونكملوا مع الهجره. وفيت اتونسيون باللي هذه اللي عندكم كونترا وثم دي كونترا دو ترافاي وهاو ثم كونترا دو ترافاي، فيت اتونسيون سون دي اسكرو. معناها نقول لكم 95% نتاعهم اسكرو، راهو ممنوع. شنو ما عندك كونترا؟ معناها هنا عندي دي كونترا ونجيب لك نكتب لك في اسمك، سي با كوم سا. معناها هات بروفيل نمشيو للامبلويور، سي بون عجبك هذا يحكي معاك، عمل كونتروتيان، عجبته تفهمته على الفلوس على الخدمه على كيفاش، الله يبارك يصحوا مع بعضكم كونترا ترافاي، ومن بعد نتعداو للهجره باش ناخذوا الوراق نتاع الهجره. اما هذه عندي كونترات ترافاي، ما هي حقوق طماطم نبيعوا فيهم كونترات ترافاي. بعد سي اس كيو مازالوا مطولين برشا ابارامون، ما نتصورش يطولوا برشا خاطر الاستراتيجي نتاع الفيدرال يحب يدخل اكثر عباد، معناها 400 ألف 410. دونك وديجا ثم لي دوسي اغلبيه الدوسي اللي هو اون بابي كيما الباريناج وكيما دوموند سي اس دوموند ريزيدونس ديتوناتور دو سي اس كيو الكل اون بابي، هذوما الكل يحبوا يردوهم نيميريك. معناها الفول اكسيليري لي بروسيدور. دونك نتصور ثم تبديل كبير باش يجرى في 2021 كبير، ثم التحسين. نتصور هذا هو. معناها ما عادش خاطر هو وصل وحلة معناها يقولوا
المنجل في القله، معناها وصلوا للحد اللي ما عادش ينجموا يوخروا. Je suis un technicien supérieur comme titulaire, je veux migrer avec minimum d'argent. Avec minimum d'argent تمشي تعمل دوسي في لا تي سي تي، كان لقاو الكونترا تطلع بأقل أضرار بأقل فلوس. كان باش تمشي لاجونس ديميغراسيون عمل على minimum entre 5000 et 10 000 dinars. Donc je travaille dans le domaine de robinetterie sanitaire et de comptage. Donc مازالو 4 minutes, je vais allouer encore 4 minutes car j'ai des engagements familiales. اللي في الكاتيجوري A, O و B مع إزاتيس يلوجوا على les offres valides ou des contrats. les deux يلوجوا. كان نلقاو دي كونترا اوتوماتيكمون يتعداو الاوفر دومبلوا، يتعداو في البروسيسوس بيرمي دو ترافاي تومبورير، وكان نلقاو لهم اوفر دومبلوا فاليد باش يتعداو على ريما مع الاوفر دومبلوا فاليد. معناها موناش اوني با دون لو كونفور دو شوازيغ، اللي يجينا اوفر يا اوفر دومبلوا فاليد يا اوفر دومبلوا، الزوز نقبلوهم ونقولوا للكانديدات يساعدك ولا ما يساعدكش. معناها معطينا احنا معناها لومبلويور اللي كي اكسبت، معناها مناش احنا نختاروا، جاونا واحنا قعدنا نختاروا. كان جاو فبيه معناها، اما لوبجيكتيف نتاع الريشيرش هو اعطينا امبلويور كي فو سونجاجي. الاشكاليه توا اللي موجوده اللي الكوفيد لي زومبلويور كلهم غيتيسون، معناها ما يحبش ينجاجي روحه خاطر ما عندوش، ما يعرفش اللي هو باش يحل الغدوه ولا مش باش يحل، الخدمه نتاعو ماشيه ولا مش ماشيه، شطر الريستورانات مسكره، شطر لي سونتر مسكره، شطر لي سونتر كوميرسيو مسكرين، المعامل واقفه مطردين خدمتهم، معناها ما ينجاجيكش. يقول لك هاو عندي البروفيل اني ثبته اني قمرت هذوما زوز، وقت اللي تتحل المشكله نتاع الكوفيد تنعيط وما تنجمش تبليجي تقولوا لا بالسيف عليك. شنو هو الحاجه الباهيه اللي لقاو الفاكسان واللي بريفيو باش يبداو، معناها السيتوياسيون الفا سو ديبلوكي. هذا هو الحاجه اللي نتوسموا فيها الخير. نسيت تفسر حكايه الكونترا، ارجع لللايف نتاعي فسرتهم هذايا بالمطول لي كونترا. جي ماتريز ايكونومي، حسيت باللي احباط لوغسكو ديجا فما شكون اختاروهم وعملوا دي زوفر دو بروفاي اني سكوري 33. علاش الاحباط؟ كل واحد عنده لا شانس بتاعو، يبو افوار سا شانس. احنا نسعى واللي كاتب له باش يشوف علاش الاحباط. معناها اللي خدا مبروك عليه وان شاء الله يكمل، واللي ما خداش ان شاء الله اللي جاي، معناها سي با لا فان دو موند، مش مربوطين بواحد. احنا نوتر اوبجيكتيف دو تروفي، احنا نلوجو ان بروجي ديميغراسيون افوك سافون. قداش يتكلف؟ tous les frais compris من تونس حتى كندا. veuillez contacter un de mes bureaux, il va vous expliquer tous ces détails بالتفسير الممل. السلام عليكم أستاذ، بالنسبة لهجة الممرض خبرنا كاين طلب عليه؟ كاين بوكو زاد، كاين جوست تحط البروفيل نتاعك في لاغيما vous aurez des bonnes chances. حتى en tant que proposé bénéficiaire ينجم يعيطولك. انا عندي ان موا جاني كونترا سور انترنت وكي كونتاكتيك باغ ايميل ووريت قلت لي ارناك برا يرحم والديك وميرسي. اي فيت اتونسيون لينا بوكو دارناكور، بوكو فيت اتونسيون هاو الكا هذا. نزيتي با اللي عنده مثلا كا يحب يستفسر عليه يحط في الجروب يعمل بارتاج، يقول راهو جاني هذا صحيح ولا غلط. تنقول لك كانوا صحيح تنقول لك توكل على ربي معاك، كانوا غلط ما عندي ماني خاسر، يعني معناها غلط فات اتونسيون ما تعطيش فلوسك. اما راهو اللي يقول لك هاو كونترا باسمك وهات الفلوس راهو يكذب اوتوماتيكمون، يكذب. اسكو بو بريزونتي نوتر دون بليزيور دومين؟ كيفاش بليزيور دومين؟ جي با كومبري. orthophonie. J'ai une expérience professionnelle dans le domaine de robinetterie sanitaire et de compactage. Oui, vous pouvez avoir une chance. عامل كونت بروفيل على نجم يحب ثم البلومبري مطلوب. ان سي ا دي فوا 2.6 كيف باش نعملو فيرمون. كيف باش نعملو فيرمون 2.6 هذا مش 2.6 هو التو اوردينير، اما بتزيدو التاكس لوكال. معناها كانك في الجزائر باش تزيد التاكس لوكال، كانك في تونس باش تزيد التاكس للتي في كان هذاك كل شيء. باغ كونطخ كي باش تعمل فيرمون اوتوماتيك فيرمون انترناسيونال
يمشي يطبق عليك الفيرمون، معناها التو مارشي مونيتير مونديال. بانك قداش تبيع الدولار باش تقول لك مثلا هو 2.1 باش تبعث لك بال 2.1، اما تعمل لك الفيرمون انترناسيونال. كان تحب تخلص في اللوكال بالدينار التونسي ولا بالدينار الالجيري، راهو باش يتزاد لك التاكس. عندك في تونس 19% وعندك في الجزائر 19%، وفي المغرب 19%، في الجزائر 20% وفي المغرب 19% باش يتزادولك. انا عندي دبلوم كوميرس انترناسيونال مي ما خدمتش في دوميني. نعيش في قطر، عندي 5 سنين اجون ادمينستراتيف. نحب نجي فاكونس لتونس باش نصب عندكم. نو، تاخو ان رونديفو ا ديستانس نتعاملوا. اون بلوزيور كانديدا في البي د غولف، وعندنا دي كانديدا وصلوا ديجا لكندا وعمرهم ما مشاو لتونس، من قطر من الامارات من السعوديه. اون بلوزيور كانديدا جوست تطلب رونديفو ا ديستانس وناخذوكم، ما ثم حتى مشكل. عندنا بيرو ا ديستانس الوي لهذوما لي بي ديستون، ما عندكش حتى سبب باش تمشي لتونس. بايمون اون ليني، عندك بايمون فيرمون انترناسيونال ويسترن يونيون، ما عندك حتى اشكاليه في من ناحيه نتعاملوا مع العباد الكل بارتو دون الموند. قداش توصل تكاليف الهجره عن طريق مكتبكم؟ في كونتاكتي لان دو نو بيرو يعطيكم الديتاي، خاطر لنا بلوزيور فورفي و بلوزيور التيرناتيف. مش كيما واحد عامل اونتري اكسبريس اكستراكسيون ديريكت، كيما عامل اونتري اكسبريس افيك نوميناسيون بروفانسيال، مش كيما واحد عامل كيبيك. كيما واحد عامل كيبيك افيك ريشيرش دومبلوا. دونك امشي البيرو قول شنو نحب، يعطيوك لي ديتاي وانت اختار. Je suis cadre bancaire avec master en finance, plus de 6 mois, profil, je peux trouver un emploi, travail à distance, est-ce qu'il montre la chance? Non. Mais بالنسبة للترافاي في الدومين de finance, c'est difficile d'avoir des contrats à distance, mais a priori, عندك un bon profil بالنسبة للونتري اكسبريس. Donc, je vous invite de contacter l'un de bureaux, خاطر profil كبير. في l'entrée express, vous pouvez avoir des bonnes choses. ربي سهل. بالنسبة للزاتيس ils font de leur mieux, je sais qu'ils font de leur mieux, ils sont très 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 minutieux وقاعدين معنا. اما toujours la décision ديما elle dépend des employeurs. ربي سهل. domaine comptabilité مطلوب اوكي، mais il y en a quelques réticences بالنسبة للemployeur maintenant dans les domaines finance marketing comptabilité. donc chance نتاعكم كبيرة اللي تعطيكم l'immigration directe. لي بروف دو فون لازم يكونوا فلوس فواتير بيان، فلوس في الكونت. كومباسيشن جراوند كان عندك فكرة عليه تنجم تحكينا عليه؟ هذايا لي كونديسيون هيومانيتير، هذايا لي بروغرام تابعين توسكي ازيل وتوسكي refuge. عندي une idée mais c'est pas mon expertise, donc je m'abstiens à répondre à ces questions باش ما نعطيش des informations غالطة. نعرف des informations mais c'est pas mon expertise. Et je me spécialise في l'immigration économique, entrée express dans un premier lieu, et le Québec et les programmes des provinces. à part le visiteur ou parrainage هذوك العاديين معناه. هذا هو بالنسبة اليوم. ان شاء الله عجبتكم اللايف متاعنا، un petit mêlé-melot كل شيء. donc je vous invite une dernière fois juste pour partager هذوما لي بوبليكاسيون. الكوموني هذيا تلقاوهم بعد في اليوتيوب اللي يحب يتفرج فيها على راحته par la suite. d'autre part pour ceux qui veulent des informations à l'immigration Québec ولا fédérale يكتب مو bienvenue, il y aura des dossiers. واللي يحب يتعامل معايا انا شخصيا وانا dans l'un de mes bureaux contre des honoraires comme chaque professionnel dans le domaine. ينجم هكا يلقاو الكوبون، يكتب le mot coupon pour avoir un rabais de 20% à rapport préliminaire بتاعك pour évaluer vos chances d'admissibilité l'un des programmes provinciaux ولا بتاع الكيبيك. ومرحبا بكم الناس الكل، وان شاء الله نشوفوكم في مناسبات اخرى، وان شاء الله نكلمكم المره الجايه نلقاهم حلوا الكيبيك اللي فريمون ساتاردي سا بي بوكو دو بروبليم بالنسبه لي زاتوندو. استناو عباد عندهم عامين وتم عباد من 2016 ils ont vu leur demande annulée في 2018. دونك ربي يفرج علينا هالكوفيد وتتحل الهجره وما عندهم وين هاربين، معناها جايين فيها باش جايين معنا. استناو وان شاء الله 2021 تكون لو بو دو تونيل وربي يسهل للناس الكل. نقول لكم بون فان سيمين، وان شاء الله في مناسبه اخرى. ما تنساوش بارتاجيو اللايف هذايا وادخلوا على اليوتيوب من بعد تلقاوه مسبوق. نهاركم زين، اي بون فان سيمين.